لو تصير شمسنا هذه سواد، لو تكون أرضنا كوم رماد، لو أخاف شعبنا تحت الزناد، لو يظنوا أننا جمع وباد، قسمان قسمان قسما يلقوننا في كل واد، حينها ستعتلي رايات تلك رايات الجهاد. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج الكبير. النهارده معانا حلقه جديده وموضوع مهم جدا وبيشغل ناس كتير قوي. كتير مننا واحنا في المواصلات بندفع مثلا الاجره، وليكن الاجره بتكون 4.5، بندفع 5 جنيه منتظرين ان يكون في باقي، فبندي الراجل الفلوس وبنستنى الباقي، ولان الشخص ده فيش، الراجل ده مفيش، نقول له في نص جنيه باقي ورا يا اسطى، فيجي يقول لك ايه، بس ما ماشي ابقى ابعتهولك. القصه دي بتتكرر معانا على طول، بس تعالوا نفصل ما بين القصه دي وما بين حاجه هنقولها دلوقتي وهنرجع للقصه تاني. لو عايزين نتعلم بجد فاحنا لازم نرجع للماضي، ومن هنا جبنا قصه من قلب الماضي. تعالوا نرجع لقديم الزمان ونروح لقريه صغيره، بالتحديد لراجل فيها اسمه متولي. كان متولي ده راجل طيب القلب قوي ومخلص جدا في عمله، كان شغال بياع في السوق، كان بيبيع خضار وفاكهه. كان متولي ده مشهور بامانته وصدقه، ودي حاجه نادر في زماننا الحالي تلاقيها في اي بياع. كان من الناس اللي هي بتحافظ على سمعتها، لازم سمعته تبقى كويسه جدا. كان بيعامل جميع الزباين اللي عنده كلهم بنفس المعامله، كان بيتعامل معاهم بكل صدق وشفافيه، ما كانش بيضحك على حد، ما كانش بيشيل كيس السكر قبل رمضان بشهرين عشان يرجع يبيعه 3 أضعاف ثمنه اللي كان بيبيعه بيه قبل رمضان عشان يكسب اكتر، وده على حساب الناس التانية. المهم خلينا في قصتنا. في يوم من الايام جه راجل غريب للقريه دي، وكان رايح مخصوص للسوق بتاع القريه. كان الراجل ده معاه شنطه كبيره، وكان حاسس عارف اللي هو ايه، لما تلاقي حد كده داخل غريب في المدينه او القريه بتاعتك، واللي هو تلاقي الناس كلها عماله بصاله، اللي هو ايه ده مين ده وجايب ايه والشنطه دي فيها ايه وايه الكلام ده. طبعا احنا عارفين البشر يعني وبنشوف الحاجات دي قدامنا. المهم ان الراجل الغريب ده كان قلقان وخايف واللي هو متوتر. الراجل ده راح لمتولي وقال له بالله عليك يا متولي، انا راجل مش من هنا، والشنطه دي يعني انا سمعت عنك سمع خير كده، وعرفت ان انت راجل صادق وامين، وانا عايز اشيل عندك الشنطه دي لان انا لو مشيت بيها كده هتتاخد مني، ناس هتسرقها. قال له لانها للاسف انا يعني بص انا لازم اعمل شويه حاجات قبل ما امشي، لان انت عارف ان انا مش من هنا. المهم يا متولي هتعرف تشيل الشنطه دي بامان؟ صاحبنا متولي شاف الراجل الغريب ده وكميه القلق والتوتر اللي هو فيه، ومن غير ما يتردد بقى ويقول له هتدفع لي كام او هتعمل لي ايه، قال له عيب عليك يا باشا، يعني سيبها وهي في الحفظ وفي الصون، زي ما انت هتسيبها لي زي ما انا هديها لك، ما تقلقش. المهم ان الراجل الغريب ده ساب الشنطه عند متولي، راح واخد بعضه وماشي. طبعا احنا عارفين طبيعه البشر، وان الاشاعات دي حاجه بتجري كده زي الدم في الوريد. المهم بقى الناس بدات اوعى دي الشنطه دي فيها فلوس، ده فيها مجوهرات، ده فيها دنانير، فيها دراهم، فيها بلاوي زرق. المهم متولي فكوا من الحوارات دي خالص وفكوا من الشائعات دي، وفضل مستني الراجل لحد ما يجي عشان يفي بوعده، بس دي امانه. المهم بعد شويه الراجل الغريب جه للقريه تاني، وجه لمتولي مخصوص، وكان باين عليه علامات اللي هو الراحه والسكينه، خلاص هو خلص اللي عليه وهو رجع هو مطمن ان هو هيلاقي الشنطه يعني. المهم ان هو شكر متولي جدا على ان هو راجل امين في الزمن اللي احنا فيه ده، اللي هم لا يعني مش اللي احنا فيه، اللي هم كانوا فيه، عشان دي قصه من زمان. ولا الراجل لاحمد انا ممتن ليك جدا، انا عايز اقول لك على حاجه، اللي في قلب الشنطه دي حاجه مش قيمه للناس التانيين، بس هي حاجه ثمينه وغاليه ليا انا. الشنطه دي فيها ذكريات عائليه لا تقدر بثمن. المهم ان الراجل فعلا لما خد الشنطه من متولي لقى كل حاجه زي ما الراجل كان سايبها، الشنطه ما اتفتحتش، وفي وقتها عرف ان هو لقى راجل عمله نادره في الزمن اللي هم كانوا فيه، راجل لسه عنده امانه، عنده قيم، عنده مبادئ، عنده ما اخدش حاجه مش بتاعتي، عنده ما بلطقش على حد واخد منه حاجه زياده وانا عارف انها زياده. لو نفتكر ان احنا كنا اتكلمنا في حلقه كان الله في عون العبد ما دام العبد في عون اخيه، ان احنا قلنا ان اللي بيساعد اخوانه او بيساعد الناس التانية ربنا بيساعده. متولي صاحبنا ده بعد ما ساعد الراجل وان هو كان عون ليه، ربنا اعانه
بعد القصه اللي حكيتها لكم دي، متولي بقى اشهر تاجر خضروات وفاكهه في قلب القريه بتاعته، بقى ليه مكانه في القريه ملهاش زي. في ناس كتير خدته قدوه، واللي هو يا ابني انت وهو، او يا بنتي انت وهي، خليكوا زي عمكم متولي. شفنا احنا القصه دي، تعالوا بقى ننتقل لاول قصه احنا اتكلمنا عنها، وهي في نص جنيه ورا يا اسطى. تخيل معايا كده ان انت كلت حد في ربع جنيه، في قرش، في 10 قروش، خدتها دلوقتي. طيب وبعدين يوم القيامه هيجيب منين القرش؟ احنا هنكون في ارض فاضيه ما فيهاش حاجه. تخيل القرش كده في الاخره ده يساوي كام؟ القرش اللي ملوش لازمه، ولو انت خدته اللي هو مثلا زي الربع جنيه ولا النص جنيه ولا الجنيه حتى اللي انت خدته وهو ملوش لازمه حاليا، لان هو مش هيجيب حاجه. تخيل كده بقى ده هيعمل ايه في الاخره وانت واكل على واحد ربع جنيه ولا نص جنيه ولا جنيه. وما اتكلمناش بقى في الناس اللي بتاكل عن ناس الوفات او ملايين، ما اتكلمناش على دول. تخيل كده كام يساوي الربع جنيه ولا النص جنيه ده يوم القيامه. الحقيقه القصه اللي انا بقولها دي ده واقع احنا عايشين فيه. شفنا كتير قوي ناس تلاقي شنطه فيها مبالغ ماليه، في اللي ياخدها ويكتم عليها، وفي اللي يفضل يدور عشان لازم يوصلها لصاحب الحاجه ذات نفسها. لازم ان احنا نتغير، لان بكل بساطه ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. وبس كده تكون نهايه حلقه النهارده. اشوفك الحلقه الجايه. سلام.